طبختنا لهذا اليوم فاصوليا الخضراء. نحتاج فاصوليا، هاي مقدار نص كيلو فاصوليا، وبصلاية وحدة، و5 سنون ثوم. نحتاج معجون ولحم. نحتاج لحم. هسه اني اللحم هذا حامسته اني. هسه نحمس اللحم. هسه حدير البصل. البصل هسه حدير الفاصوليا. وادير الثوم. هذا الثوم حسب يعني انتم رغبتكم، تردون تخلون ثوم، تردون ما تخلون، كيفكم يعني انتم، بس هي بالثوم اطيب يعني. هسه حخلي لها مي يغطيها. هسه خليت لها مي يغطيها واعوفها لما تحمس. الفاصوليا الخضراء بعد هي تحمس يعني تطلع تشتمون ريحتها حامسه. هسه حدير المعجون. هسه ابدي اقلب بيه. حمس المعجون. هسه حدير المي. هسه نخليها لما تستوي. اخذنا وحدي اصبها. بقى شلون كملت، شلون استوت. هسه هاي مرقتنا استوت. هسه هاي طبختنا استوت، وان شاء الله تعجبكم، وتابعوني على البيج اللي موجود بصندوق الوصف.